تمام. نأخذ الدرس الثاني الذي يعالج مراحل أولى لتصميم ملف الإكسل. من سطح المكتب يمكن أن نختار ملف الإكسل عن طريق زر اليمين جديد ثم ملف الإكسل، وبذلك نحصل على جديد ملف الإكسل. هذا الملف نلاحظ أننا نستطيع أن نلون الخلية أو نغير اسم الورقة أو نغير حجم ودقة رؤية الورقة. المرحلة الثانية التي سوف نتعلم بها تغيير اسم الورقة. لدينا ورقة 2، عندما ننقل مزدوج على الورقة 2 ونعطيها اسم معين، لنفرض الصف الأول، انتر، فإذا تفعل الاسم. يمكن أن نغير اللون إذا تم تحديد الصف الأول، ونقض يمين وتغيير اللون إلى اللون البرتقالي. نلاحظ أن هذا اللون تغير إلى اللون البرتقالي. المرحلة الثانية التي سوف نتعلمها هي عملية الإدخال في خلايا الإكسل. عندما نطلب الحجم الأكبر هنا، ويمكن أن نسجل، الذي نسجله يكون موجود في الخلية الأولى. هذه الخلية الأولى يمكن تغيير لون الخلفية لها، ويمكن تغيير لون الخط لها، وبذلك نحصل على خلية ملونة مفيدة لنا. لنبدأ مع بعض العلاقات الحسابية الخاصة في خلايا الإكسل. لنأخذ علاقة الجمع على افتراض أن الخلية B1 تحتوي على رقم 15 والB2 تحتوي على رقم 30. فإذا نحن الآن في B3 سوف نضع العلاقة الحسابية. في بداية الأمر نضغط إشارة يساوي، ثم عن طريق الماوس نحدد الخلية الأولى، نلاحظ أن تم التسجيل مباشرة، ثم نضغط إشارة العلاقة الرياضية التي هي الجمع. نحن نطلب الجمع الآن. ثم الخلية الثانية التي هي B2 انتهت العلاقة الحسابية، مطلوب مننا أن نضغط انتر. في هذه الحالة حصلنا على علاقة الجمع الموجودة في هذه الخلية. أي عملية تغيير موجودة هنا تتأثر مباشرة علاقة الجمع. لنكمل مع بعض أيها السادة في علاقة الضرب. لنفترض أنه لدينا رقم ونريد أن نأخذ نتيجة الضرب، فإذا يجب أن نضع إشارة الضرب بدل إشارة الجمع. وبهذه الحالة حصلنا على العلاقة التي تعطي نتيجة الضرب 30 ضرب 10 300. بالوضع المشابه هو وضع الطرح. نأخذ أولا يساوي الخلية الأولى، إشارة الطرح، ثم الخلية الثانية، وبذلك انتر نحصل على علاقة الطرح. باقي لدينا علاقة القسمة. إذا حددنا يساوي الخلية الأولى، ثم إشارة القسمة الخلية الثانية، وإنتر. في هذه الحالة حصلنا على العلاقات الرياضية: الجمع، الضرب، الطرح، القسمة. لنبدأ مع بعض في الجدول الخاص بتسجيل علامات الطلاب. هذا الجدول يحتوي على علامات تم تسجيلها بشكل عشوائي. العلاقة الجمع موجودة في هذه الخلية. هذه الخلية نرى أنها تأخذ علاقة جمع D6 التي هي هنا، ثم تجمع E6 التي مركزها هنا، والF6 والG6 والH6. إذا كتبنا هنا 10 لنفترض، نلاحظ طبعا أرقام عشوائية، نلاحظ أن علاقة الجمع أعطت النتيجة. إذا أحببنا أن نحذف العلاقة الجمع ونعود ونكتبها من أول وجديد، فإذا الخلية الأولى زائد الخلية الثانية
إلى أن نصل إلى آخر الخلايا، وبذلك نعطي انتر. لاحظ أن علاقة الجمع أصبحت موجودة. طبعا يمكن أن نعممها إلى عدة خلايا.